السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب، ان شاء الله طيبين. معكم عبد العزيز وكاسبر اي. اليوم بشرح لكم كيف تحملون ثيمات ويندوز 7. طبعا سوينا اول مقطع ابو كلب، يعني كل شوي قاعد اكتب في كل مكان وبعوض فيه عشان شريت مايك. ان شاء الله يكون الشرح واضح، ويلا نبدأ. اول شي تدخلون جوجل، بعدين تكتبون في البحث download theme ويندوز 7. بعدين تدخلون اول كلمة هنا، ولا ايه اول كلمة، بعدين يا طويل العمر تنزل تحت شوي، تطلع لك الحين ثيمات. اختار اي ثيم تبغاه هنا، اختار لك اي ثيم. مثلا بختار انا اختار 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 ايش اختار؟ ابى اختار هذه. حط على تحميل، يعني هي بالانجليزي download، يوضح لكم هنا الجوجل كروم يوضح لكم download. اضغطنا هنا على download، يعني انا حاطه مترجم. بعد التحميل الحين يحمل. ان شاء الله اول ما يحمل عندك وخلص، طبعا انا النت ما ادري ايش فيه. المهم اول ما يخلص تضغط عليه وموافق، ويطلع لك الثيمات هنا. انا عندي ثيمات هنا اوريكم اياها، هذا اليوم هنا. طبعا مو بثيمات تحملها انا، لا هذه ثيمات جاية مع النظام نفسه. مثلا احط هذا الثيم، حطيت هذا الثيم غير خلفية، بحط مثلا هذه، حفظ تغيرات، لون النافذة حطها برتقالي او اصفر، اصفر مع اللون كذا شفاف، كذا كويس. ان شاء الله يكون الشرح واضح، ولا تنسون فضل like subscribe. كان معكم عبد العزيز وكاسبر، مع السلامة.